شتيغن إذن ساهم مرة أخرى في فوز البارسا دون أن يتلقى أيضا أي هدف في هذه المباراة، 3 أهداف مقابل لا شيء إذن، لكن يبقى صانع الأمجاد ميسي إذن الذي سجل هدفه ال15. ميسي سنحاول أن نستذكر معا الآن الأرقام التي سجلها. إذن ميسي في الكلاسيكو لعب 37 مباراة، فاز في 17، تعادل 8 مرات، خسر 12 مرة. الأهداف 25 هدف، والتمريرات الحاسمة 10 تمريرات حاسمة. هذا أهداف ميسي في الكلاسيكو. إذن في الدوري طبعا 18، كأس السوبر إسبانيا 6، دوري أبطال أوروبا هدفين، في البرنابيو 16 هدف، وفي الكامب نو 10 أهداف. أكثر الفرق التي هز ميسي شباكها في جميع المسابقات: إشبيليا في المركز الأول ب29 هدف، ب27 هدف أتلتيكو مدريد، ثم يأتي الجار والمنافس العنيد ريال مدريد وذلك ب25 هدف، فالنسيا 24، وساسونا وكذلك أتلتيك بلباو ب23 هدف في المرميين. هداف الكلاسيكو التاريخيون: ليونيل ميسي إذن ب25 هدف، ألفريدو دي ستيفانو ب18، كريستيانو رونالدو ب17، وراول بلانكو ب15 هدفا. هذه الصور الخاصة إذن ببي إن سبورتس، فقط بي سبورتس، وروح رياضية عالية في هذه اللقطة بين ميسي وكذلك كريستيانو رونالدو وبقية اللاعبين. ميسي إذن كان حاضرا في كل مكان. كابتن، نادي بالمشاهد ميسي يدافع، شاهدناه يدافع اليوم، شاهدناه سريع، شاهدناه يحضر، شاهدناه يسجل، شاهدناه يقوم بأدوار عديدة اليوم، شاهدناه يدافع. واضح لما يلعب ضد الريال يتغير، لما يلعب ضد الريال يتغير. سجل 15 هدف في ملعب برنابيو. واضح لنا قيمة اللاعب هذا بصراحة، لاعب ممتع، روعة. اليوم امتعنا بامكانياته الفرديه. شاهدنا في الهدف الثالث المراوغه الممتازه على مارسيلو، بدنيا حاضر. نعم، لو سمحت تحدثنا قليلا على اقتصاده للمجهود، لا يركض في كل مكان. مرات تشاهد ميسي يمشي طبيعي، نقول خبره اللاعب هذا، يعرف امكانياته البدنيه، وهذا قد هو لما يخسر الكره شاهدوه يستعيد، لكن في الشوط الثاني شاهدناه يرجع، شاهدناه يفوق، شاهدناه يلعب على الجهه اليمنى، شاهدناه في وسط الميدان، شاهدناه يتحرك في الاماكن الكل. اعتقد ان بصراحه حتى باولينو، باولينو ساعد كثير اللاعب. شاهدنا باولينو يعني قام بمجهودات كبيره، 70 يريح ميسي، يريح دائما حامل كره، يلعب باولينو، يلقى باولينو بدون رقابه ثم يساند لهنا، يخفف العبء على ميسي. شاهدناه يساند من الناحيه الهجوميه، شاهدناه يلعب بدون كره، شاهدناه قريب من سواريز اللاعب باولينو. واعتقد ان المفروض انه يبقي على الثالوث ميسي وسواريز، وبطبيعه الحال اللاعب باولينو. لكن المردود الممتاز عندما يعود ديمبلي ربما تتغير المردود هو وسط الميدان. وسط الميدان تطور كبير. نعم. فارق كبير بين الشوط الاول والشوط الثاني، وهذا ما خلى البارسا يسيطر على المباراه. ماذا تقول عن ميسي انت؟ تحب تتكلم على ميسي؟ ميسي الملعب عايش احكيو عليه، احنا نستمتع به. لكن اليوم انه فك شراكه بينه وبين رونالدو. اليوم عنده 54 هدف في بهدف واحد، بهدف واحد صحيح. شيء اخر ممكن اليوم اسيست. اليوم جوميز كان ممكن يسجل هدفين. لا، هذا جوميز مفروض يبيعوه بكره هو على السوق. ممكن كانت النتيجه تكون اكثر من 3، ممكن 4، تكون 5 اهداف. لكن لا، مش المهم النتيجه. الشيء اللي متميز فيه البارسا في الشوط الثاني تحسن اداء بوسكيس. الشوط الاول ضيع العديد من الكرات، كان تمضي سيء. الشوط الثاني تحسن، عندما يتحسن بوسكيس ويكون اداؤه جيد بيأثر بشكل ايجابي على اداء فريق برشلونه. زياده كما قلت دائما، البا اليوم ما شاهدناش الجهه اليسرى، ما شاهدناش، لكن شاهدنا اكثر لاعب سيرجيو روبرتو كان يعطي اكثر حلول. لأن كارفاخال موجود. لان كارفاخال عندما يصعد حتى سواريز كان ذكي. شفت موضع سواريز كان دائما مكان لاعب كارفاخال في الجهه اليسرى. حتى الهدف اللي سجله ولا حتى المحاولات كلها من الجهه اليسرى. عندما يتدخل او يتوغل ميسي من وسط الملعب دائما تمريره في الجهه اليسرى. لاعب مثالي، لاعب ربما دائما اقول دائما ميسي هو برشلونه. كل اسبوع دائما تستمتع به باهدافه، بتمريراته الحاسمه. حتى كما قلت
هو ذكي حتى في توزيع المجهودات وطارق. صح، اقتصاد في المجهود. يعرف خبره هو يعرف متى يعرف امكانياته البدنيه، متى يركض سبرينت، يعرف امكانياته البدنيه، يوزع طبيعي، يوزع، يعرف امكانياته البدنيه، يقتصد بطبيعه الحال حتى يكون حاضر وجاهز 90 دقيقه، لان ميسي في عديد المناسبات انه ينهي المباراه بقوه. هي مكسب مثل ما قلت كابتن انت، مكسب كبير باولينيو في البارسا، صحيح، لانه اراح ميسي، اراح انيستا، لان هالتين ما يدافعوش، في نفس الوقت ايضا انت قلت شيء ممتاز والله الحمد لله. مكسب باولينو للبارسا، نعم، وميسي مكسب للكره العالميه. ميسي 650 مليون اللي شاهدوا المباراه استمتعوا. نعم. تحب ميسي او تكره ميسي. اليوم شاهدنا حتى في سبب تاخروا في شاهدنا حتى بعض الجماهير يصفقوا على اللاعب ميسي بصراحه من ريال مدريد. من ريال مدريد. هما صفقوا لثلاثه لاعبين فقط، رونالدينيو ومارادونا وميسي. جمهور رياضي، جمهور دائما يستمتع بالكره، يحب انه صحيح ان فريقه خسر اليوم لكن يستمتع بلاعب كبير. طبيعي. احنا حسن حظنا، احنا اعتراف بالمنافسه انه اقوى اليوم. ممكن المباراه الجايه الريال يكون اقوى، لكن اليوم البارسا عرف كيف يقود المباراه رغم انه يلعب خارج ملعبه. هو عارف كما قلت انه تميز، كان ذكي حتى في الشوط الثاني. اظن الشوط الاول صحيح ان فريق ربما الريال كان افضل في الاستحواذ على الكره، كان منظم بشكل. مشكله الريال هي الشوط الثاني هي في النظام. شفنا نظام كان الشوط الوسط الملعب كان منتج بشكل جيد، لكن الشوط الثاني شفنا كازيميرو يصعد، شفنا مودريتش يصعد اكثر، شفنا كابتن عفوا سأقاطعك في هذه اللقطه فقط. يعني ميسي هنا كانت كره ميته، قتل نفسه واستفاد من الكره على التماس وصنع هذا الهدف الثالث. صحيح، يعني ممكن نشاهد الصوره مره ثانيه هنا شوف هو كان تدخل ان الكره لم تخرج، كان ممكن يصاب. صحيح، ومن ثم شوف صعد وهو اللي كان طالب الكره حتى تمريرت المراجعه واحد ضد واحد اثنين سهل انه يمر. موضوع جيد. مارسيلينو مسكين اللاعب فيدال تبارك فيدال دخل. لهنا واضح اللياقه البدنيه لميسي ومارسيلو. مارسيلو كبير وقف، مارسيلو مشى معناتها على ميسي، واضح انه بدنيا مش في احسن حالاته. وميسي شاهدناه الاختراق والتمريره لفيدال وما سجل هدف اللاعب فيدال. اعتقد ان اليوم واضح البارسا قدم مباراه كبيره، خصوصا الشوط الثاني رائع، يعني افضل مباراه مع المدرب فالفيردي من الناحيه الفنيه. نعم. لانه عودنا البارسا يفوز بدون اقناع، اليوم اقنع وقدم مباراه كبيره في الشوط الثاني ضد يعني منافس شرس، ضد منافس فاز بكاس العالم للانديه، ضد ريال مدريد على ارضه ام جمهوره. توضح لنا قيمه العمل اللي قام به فالفيردي. هناك تطور كبير للدفاع بصراحه. البا اليوم بيكي اليوم قدم مباراه كبيره، فيرمالين قدم مباراه، سجل روبرتو في الشوط الثاني كان ممتاز، ووصل الميدان افضل بكثير من الشوط الاول. لان اللي شاهد الشوط الاول بصراحه صعب انه يتخيل ان المباراه 3-0، لان الشوط الاول الريال كان واقف، الريال كان ممتاز، الريال بدنيا قوي. في الشوط الثاني انهار تماما الريال منذ الدقيقه العاشره. هو اللي وعنده حلول، يا اما ادخال بيل يا اما يلعب بكريستيانو واسانسيو وايسكو في وسط الميدان. لكن اليوم اذا المدرب زيدان باش يبقي على بنزيما كمهاجم، ماهوش باش يخدم الفريق الريال، وخصوصا ماهوش باش يخدم اللاعب بنزيما. لازم بنزيما ينسي نفسه، لازم بنزيما، لانه الجماهير اليوم كانت غاضبه لما خرج بنزيما، كان سجان كبير من الجماهير. يعني بنزيما اليوم نعرفوا ان بنزيما ليس باللاعب اللي عنده شخصيه قويه، هذا حدث مع كريستيانو ايضا. ولهذا اعتقد ان في المباريات القادمه لازم يضع اللاعب بنزيما على دكه احتياط حتى يسترجع كل امكانياته، ويعطي فرصه لبيل او اللاعب اسانسيو باش يلعب كاساسي هو اسكو في الهجوم. ويحتاج ايضا ريال مدريد الى مهاجم كبير ايضا، لان البي بي سي ليس بالقوه التي كان عليها ايضا من قبل، لا يسجل اهداف كثيره. هو الفرق بين ميسي ورونالدو. نعم. مثل هذه الانتقادات رونالدو يعرف كيف يستوعب الانتقادات، هي انتقادات شيء طبيعي. شخصيته قويه. بنزيما لا، بنزيما يدخل في متاهات كثيره، لانه دائما يريد تسجيل هدف. صحيح انه في بعض الاحيان هو غير محظوظ، صحيح انه شفنا العديد من المرات دائما الكره العارضه بجانب المرمى الكره تمر، لكن كما قلت بنزيما يكون فعال دائما عندما يكون بيل موجود. يحتاج اظن تعطي توازن اكثر لبنزيما، يعطي اكثر توازن لبيل واللاعب كريستيانو في عمليه خروج، في عمليه اعطاء المساحات. عندما يسجل اللاعب رونالدو، عندما يسجل بيل هو يكون افضل، لكن هو الان لعب برأسه حربة فقط، بالتالي هو مطلوب
اما هو اما رونالدو. صحيح رونالدو يسجل، رونالدو دائما يسجل اهداف، لكن هو الان ربما يريح اكثر اللاعب رونالدو، يريح اكثر الفريق لو سجل. وكان رونالدو ايضا الان يكشف عن المشكل بعد الهدف الثاني. اذا هو كلام بين المدربين وايضا كريستيانو. بصراحه في النقص العددي صعب تلعب ضد البرسا او ريال مدريد. والنتيجه هدفين. في النقص العددي صعب، اصبحت الامور صعبه على فريق الريال، ولاعبين الريال خرجوا من المباراه، شاهدنا حتى ما عادش يركضوا، ما عادش يجريوا، واضح. والبرسا كاد ان يسجل 4 و 5 اهداف في الشوط الثاني. هذه بدايه المباراه. ولهذا اعتقد ان اليوم هل زيدان نجح في التشكيل بادخال كوفازيتش ام لا؟ هذه افكار المدرب نجحت في الشوط الاول. في الشوط الثاني لقات صعوبات كبيره، لان البرسا تغير، لانه البرسا في الشوط الثاني كان افضل، لان البرسا في الشوط الثاني تحسن تطور اداء اللاعبين من الناحيه الفرديه، لان الريال انهار في الشوط الثاني بدنيا، لان البرسا استغل المساحات في الشوط الثاني.